إذا مشاهدينا نذكر مرة أخرى بتفاصيل الندوة الصحفية التي نشرتها قبل لحظات وكيل الجمهورية لدى محكمة عين الفكرون، حيث أكد بأن المشتبه فيه وهي زوجة عم الضحية اعترفت بقتل الطفل نصر الدين وتقطيعه إلى أشلاء. كما أكد أن الضحية تعرض لطعنات في الصدر والظهر. هذا ولا تزال التحقيقات متواصلة لمعرفة كل ملابسات الجريمة. القصاص وإعدام المتورطين في قتل فلذة كبده. كما يروي عم الضحية كيف تم العثور على الكيس البلاستيكي الذي وضع فيه الطفل. التصريحات في ميكروفون الزميل زروق عبود مراسلنا من أم البواقي. فهذا ولدي، أنا نطالب السلطات العليا باللي دير المادة اللي تطبق بالإعدام أمام الجمهور. أترماش هذه بلادنا ونستحفظوا بلادنا، وأنا نغير على بلادي، وهذا الشعب الكل وقف معايا البارح في الليل كتر خيره وارحم والديهم الكل. على واه تقتل بعد هي على تقتل ولدي على واه بعد، لا كان لا الأرض ولا مادة ولا كذا بيناتنا. مرت خويا والله أنا اللي زوجته وأنا اللي كبرته وأنا اللي تعذبت عليه، وهاك تشوف الظرف اللي روحنا ليه. طلبوا من السلطات المعنية أن الإعدام والقصاص، ورد بالكم يا أخوة، ورد بالكم الإعدام والقصاص يا أبو تفليقة. الإعدام قدام الناس، في الظاهرة هذه تمشي وتزيد يعني الناس كل. إذا كان واحد ما يقري ولده وواحد ما يخدم. المدينة عين الفكرون نستنكر هذا الإجرام ونطلب من أعلى السلطة تطبيق الإعدام في حق هذا المجرمين الذين يضحون بأبنائنا قبل العيد المبارك. هذا أمر باسم سكان عين الفكرون كاملهم يستنكروا هذا الشيء. والبارح المدينة كامل تقريبا ما نامتش، والناس راهم محيرين في ديارهم كامل. الناس البارح بات تبحث على الطفل مع العائلة هذه. احنا بالمناسبة هذه نستنكروا هذا الأمر ونطالبوا يعني من السلطات باش تأخذ الأمر بطريقة جدية أكثر. العثور على جثة الطفل نصر الدين داخل كيس بلاستيكي يعد بمثابة تحد للمخطط الأمني الذي أقرته الحكومة لمتابعة حالات اختطاف الأطفال. نتابع التفاصيل. عشية عيد الأضحى المبارك الجزائريون يفيقون مرة أخرى على وقع جريمة شنعاء هزت مدينة أم البواقي. راح ضحيتها الطفل نصر الدين البالغ من العمر 5 سنوات، الذي تم العثور على جثته المنكل بها في كيس بلاستيكي بحي الحيرش في مدينة عين الفكرون. هي ثاني عملية قتل بشعة في أقل من شهر في حق الطفولة بعد جريمة قتل الطفلة نهال التي لم تكشف التحقيقات، وإلى غاية كتابة هذه الأسطر من مرتكب الجريمة في ظل الصمت الرهيب للجهاز التنفيذي تجاه مطلب تطبيق القصاص. نقول أن بما أن الجزائر صادقت على اتفاقيات عديدة فيما يخص حقوق الإنسان، وهذه الاتفاقية تنص صراحة على مبدأ حماية الحق في الحياة، فمن الصعب من الجزائر أنها ترجع إلى مرحلة ما قبل تجميد عقوبة الإعدام. إذا لا أظن بتاتا بأن للشعب الجزائري مطلب ينادي بتنفيذ عقوبة الإعدام. وبالمقابل سياسيون وحقوقيون طالبوا بضرورة العودة إلى تطبيق عقوبة الإعدام على أن تطبق استثناء على مختطفي الأطفال. والله كنا كلامنا تما وموقفنا تما واضح وصريح، نحن مع تنفيذ عقوبة الإعدام ضد مختطفي الأطفال والتنكيل بهم وقتلهم، وليس هناك مبرر لتغييب عقوبة الإعدام في الجزائر، خاصة في موضوع الأطفال واختطافهم وقتلهم. مقابل المطالب الشعبية سارعت الحكومة في وضع مخطط وطني يحرك كل الوزارات عند إعلان حالة الاختطاف. إذا مشاهدينا نذكر مرة أخرى بتفاصيل الندوة الصحفية التي نشرتها قبل لحظات
وكيل الجمهورية لدى محكمة عين الفكرون، حيث أكد بأن المشتبه فيه وهي زوجة عم الضحية اعترفت بقتل الطفل نصر الدين وتقطيعه إلى أشلاء، كما أكد أن الضحية تعرض لطعنات في الصدر والظهر. هذا ولا تزال التحقيقات متواصلة لمعرفة كل ملابسات